السلام عليكم، معكم عكاشة. عندي سيارة اتوس l'an 2009 ماشية 300,000 كيلومتر et moteur 1.1.2. Et من l'an 2010 وانا ندخل في السوق باش نبيع l'auto، ما بعتهاش، واليوم ما غاديش نبيعها وغدوه ما غاديش نبيعها parce que انا l'auto تاعي عزيزه عليا. الو، واه واه، اتوس راني حاطها في Marketplace. واه، لا ما نبيعش، لا لا ما نبيعش، ما نبيعش، ما تساومنيش كاع خويا، ما نبيعش. كاين بزاف ناس كانوا باغي يشرو l'auto تاعي، جاو ساوموني وكاع، ولكن انا ما نبيعش، انا ما نبيعش. انا هاد l'auto عزيزه عليا بزاف، impossible نبيعها، même si كون نجيبها للسوق. عندي شغل نشوه كي نقول للناس لا لا. انا tellement نبغي السيارة تاعي ما نبغي حتى واحد يركب فيها. خاطر مرتي بغات تركب معايا، قلت لها روحي ال bus، ال bus، روحي ال bus كيف كاين المواطنين. قالت لي طلقني، طلقتها parce que سمينه شوية كي تركب معايا ال secousse ينقلب، ال secousse تجي صعيبة. طلق عليا، ايا اقلب السيارة. هذاك هو الصح عندي انا l'auto l'Atos. انا ما نبيعش peu importe الثمن. سي عكاشة معروف بانه ما يبيعش السيارة تاعي، ما نبيعهاش. السلام عليكم سي عكاشة، راني جبت لك ال dossier باش نشري لك طوموبيل. ما ça fait plaisir، vraiment شاري لي كيما انت كيكونوا دراهمهم واجدين وال dossier واجد، ça fait plaisir. هذه حاجة جديدة. الدفتر العائلي، الاقامة، ال résidence، extrait de naissance، مواليد عين تيموشنت. Oui. خير ناس ما شاء الله. لا. بصح ال dossier هو كامل يا. واش كامل؟ دوكا روح روح. والله انا tellement يعني شعت باللي انه ما نبيعش السيارة تاعي ودائما نقول لا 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 لا. والله الناس يعني من l'étranger يجوا ينيغوسي معايا، يحكموا الطيارة ويجوا même للجزائر يبغوا ينيغوسي معايا ب l'euro، بال devise، بالين. جاو عندي جوابنا، قلت لهم تشينغ تشينغ شونغ نو شونغ شونغ، ما نبيعش انا، ما نبيعش. جاو مشين، قلت لهم ما نبيعش انا، روحوا الله يسهل. ولوا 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 تشينغ شونغ اي تشينغ شونغ. Hello, brother. I'm from USA. I heard someone call him Okasha sell her car. It's you, right? Yes. I will give you $2 million. No. 3 millions. No. Four. No. Let's watch, watch, watch. What's that? Big money. Big money. Big money. Okay. We make a deal? Make a deal? Yeah. No.